يا شباب طبعا كتمت في الشيخ الدجال جد الكيزان الاسمه شيخ الجد ده. الزول ده قبل الحرب الكيزان كانوا مستخدمينه للحشد والتحشيد، ولما الحرب قامت كبرها للسعودية، وكالعادة عشان هو من شيوخ الضلال عباد القباب وشرابين المحاية الله غضب عليه. الكيزان اتلموا في بيته في السعودية وهو شغال فيها عامل فيها بيمدح لهم. طبعا المديح ممنوع، والكيزان برضو استخدموه كغطاء عشان يمرروا أشياء سياسية، وفجأة لما لقوا فيهم الأمن السعودي والله غرفهم شت ودخلهم جوا الرج، وهو عشان كبير في السن شالوه كذا بالتراب مرقوا في بورسودان واستقبلوا برهان الهوان. بعد كده يا شيخ الدجل اقعد في بورسودان ام ضبان دي وامدح، خلي برهان ينفعك. عينه لوشه الزول ده حزين وزعلان، تفقد الامتيازات التاريخية طوالي. ما الله غضب عليك عملوا لك شنو يعني؟